أبيات من قصيدة حضرة الإمام المهدي والمسيح الموعود عليه الصلاة والسلام في مدح سيده وسيدنا وحبيبه وحبيبنا وإمامه وإمامنا حضرة محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم. يا عين فيض الله والعرفان يسعى إليك الخلق كالظمآن، يا بحر فضل المنعم المنان تهوي إليك الزمر بالكيزان، أرسلت من رب كريم محسن في الفتنة الصماء والطغيان. لا شك أن محمدًا خير الورى ريق الكرام ونخبة الأعيان، تمت عليه صفات كل مزية ختمت به نعماء كل زمان. هو فقر كل مطهر ومقدس وبه يباهي العسكر الروحاني. هو خير كل مقرب متقدم والفضل بالخيرات لا بزمان. والله إني قد رأيت جماله بعيون جسمي قاعدا بمكاني. يا رب صل على نبيك دائما في هذه الدنيا وبعث ثاني. يا سيدي قد جئت بابك لاهفا والقوم بالإكفار قد آذاني. لله ضرك يا إمام العالم أنت السبوق وسيد الشجعان. انظر إلي برحمة وتحنن يا سيدي أنا أحقر الغلمان. يا حب إنك قد دخلت محبة في مهجتي ومداركي وجناني. يا حب إنك قد دخلت محبة في مهجتي ومداركي وجناني. جسمي يطير إليك من شوق على يا ليت كانت قوة الطيران.